السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل من ريلمي في الفئة السعرية الرائدة، وهو ريلمي جي تي 5 برو. اتكلمت في فيديو قبل كده عن الريلمي جي تي 5 5G العادي، لو حابين تاخدوا فكرة اللينك في خانة الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم هنعرف في الفيديو إن شاء الله المواصفات والمميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر للريلمي جي تي 5 برو. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للموبايل، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات زجاجية سواء الظهر او الواجهة الامامية، اما الاطار الجانبي مصنوع من الالومنيوم، وفي نسخة مصنوعة من الجلد بالنسبة للظهر، والاطار من الالومنيوم، والواجهة طبعا من الازاز. الموبايل مضاد للغبار ورذاذ الماء بتقييم IP64. اما ابعاد الموبايل، الطول 161.7 مللي والعرض 75.6 مللي، اما سمك الموبايل 9.2 مللي والوزن 224 جرام بالنسبه للنسخه المصنوعه من الازاز، اما النسخه اللي مصنوعه من الجلد بوزن 218 جرام. تصميم الموبايل من اروع ما يكون، ولكن يعيبه انه وزنه تقيل وسمكه تخين شويه، هتاخد وقت علشان تتعود على التقل والتخانه في ايدك. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 5G ومش بيدعم تركيب كارت ميموري، والموبايل بيدعم خاصيه الاي ار بلاستر للتحكم في الاجهزه الكهربائيه عن بعد، وبيدعم خاصيه NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب. والموبايل بيدعم خاصيه الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن، وبيدعم خاصيه الاولويز ان ديسبلاي لعرض الاشعارات على الشاشه. وكمان الموبايل بيدعم سماعات السيرو علشان تجربه الصوت تكون واضحه ونقيه. والموبايل للاسف مش بيدعم مدخل سماعات الاذن، وبيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصله والجيروسكوب، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات وتشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهه ريلمي يو اي 4 احدث واجهه من ريلمي. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في الريلمي جي تي 5 برو. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. والبدايه مع البطاريه، واللي بتكون قويه بسعه 5400 ملي امبير، وشاحن سريع بقوه 100 واط هيشحن في وقت قليل جدا، ومنفذ الشحن تايب سي. والموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدمه زي الباور بانك. البطاريه قويه وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل او بتستخدمه في الاستخدامات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور او الحاجات اللي زي كده. كل ما تعلى في معدل التحديث للشاشه كل ما اداء البطاريه هيقل معاك، وده امر طبيعي. نيجي بقى لمساحه تخزين الريلمي جي تي 5 برو. الموبايل باكتر من اصدار. الاصدار الاول رام 12 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 16 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت، والاصدار الثالث رام 16 جيجا وذاكره تخزين 512 جيجا بايت. اما الاصدار الرابع والاخير رام 16 جيجا مع ذاكرة تخزين 1 تيرا بايت. وطبعا الموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري. نيجي بقى لأداء الموبايل. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي بيجي من شركة كواليكوم سناب دراجون 8 جين 3 ثمان النواة بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي أدرينو 750. المعالج الحقيقة يا أصدقائي هيقدم أداء رائع وخرافي، سهل وسلس في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل ألعاب خفيفة أو حتى ألعاب تقيلة زي بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب البلاي ستيشن. علشان تكون عارف يا صديقي العزيز، المعالج ده بيدعم لعبة بابجي ب 60 فريم بس. وكمان في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور، المعالج بيقدم أداء قوي. كمان من أهم مميزات المعالج بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 8K 8K، ودي حاجة محترمة جدا. نيجي بقى لشاشة الريلمي جي تي 5 برو. الشاشة من نوع الأموليد، شاشة منحنية بحجم 6.7 بوصة بجودة الواحد ونص كي، جودة عالية الصراحة، مع معدل تحديث 144 هرتز. ده اللي تم الإعلان عنه بشكل رسمي من الشركة. أما في التجربة الفعلية الشاشة بتدعم معدل تحديث 120 هرتز بس، وده أمر عادي. أما معدل السطوع 4500 شمعة. الشاشة هتكون فائقة الوضوح خاصة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس، وبتدعم خاصية ال HDR 10 بلس، وبتدعم خاصية الدولبي فيجن، وكثافة بكسلات 450 بكسل لكل بوصة. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع وسريع في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل ألعاب خفيفة أو حتى ألعاب تقيلة، أو حتى في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو في أي استخدام أنت عايزه. الشاشة بتقدم أداء قوي وألوانها متناسقة جدا من ناحية تشبع الألوان أو التفاصيل المعروضة. نيجي بقى لكاميرات الموبايل. وأولا الكاميرا الأمامية بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0،
وبتدعم ال HDR والبانوراما والتركيز التلقائي والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة سيلفي روعة ما فيهاش أي مشاكل. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثلاثية مع فلاش ليد مزدوج. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7، وبتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير. أما الكاميرا الثانية بدقة 50 ميجا بكسل تليفوتو للتقريب حتى 2.7 اكس بفتحة عدسة 2.6. أما الكاميرا الثالثة والأخيرة بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع ألترا وايد بفتحة عدسة 2.2. وطبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتركيز التلقائي والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي والتصوير البطيء والالتقاط المتتابع ووضع إشارة الكف، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 8K أو ال 8K، ودي حاجة محترمة جدا بالإضافة لدعمها للمثبت البصري الإلكتروني. نيجي بقى الألوان الريلمي جي تي 5 برو. الموبايل بثلاث ألوان بالبرتقالي والبيج والأسود زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لمحتويات علبة الموبايل. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة وراس الشاحن وكابل USB تايب سي وجراب لحماية الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال ودليل البدء السريع وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الأذن وده أمر عادي بالنسبة للريلمي. تعالوا بقى نعرف العيوب والمميزات للريلمي جي تي 5 برو. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب الموبايل ما بيدعمش تركيب كارت ميموري ولا بيدعم مدخل سماعات الأذن. ومن العيوب وزن الموبايل تقيل والسمك تخين شوية. وآخر عيب مقاومة الغبار ورذاذ الماء ليست الأفضل في الفئة السعرية. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الريلمي جي تي 5 برو شبكات الاتصال والواي فاي قوية. ومن المميزات المعالج بيقدم أداء سريع وسهل وسلس في كل الاستخدامات. وكمان من المميزات في الموبايل الشاشة بتقدم أداء رائع في كل الاستخدامات وألوانها متناسقة وسطوع رائع خاصة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. ومن مميزات الموبايل البطارية قوية هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم وشاحن سريع بقوة 100 واط هيشحن في وقت قليل جدا. ومن مميزات الموبايل التصميم فاخر وخامات التصنيع ممتازة الصراحة. واخر ميزة موجودة في الريلمي جي تي 5 برو الكاميرات بتقدم اداء رائع سواء الكاميرا الامامية او الكاميرات الخلفية. الكاميرا الامامية بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K والكاميرات الخلفية بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 8K. حاجة محترمة الصراحة. دي العيوب والمميزات للريلمي جي تي 5 برو. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو وهي سعر الموبايل. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا إن شاء الله. سعر الموبايل بالنسبة لنسخة الرام 12 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 19,000 جنيه، والسعر ممكن يختلف بسبب الأزمة الاقتصادية. أما سعر نسخة الرام 16 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 34,000 جنيه. أما نسخة الرام 16 جيجا وذاكرة تخزين 1 تيرا بايت بحوالي 40,000 جنيه. نيجي بقى لسعر نسخة الرام 12 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت في بعض البلدان العربية بحوالي 1900 ريال سعودي و1900 درهم إماراتي. أما سعر الموبايل 155 دينار كويتي وسعر الموبايل 205 دينار بحريني. أما سعر الموبايل في المغرب 5510 درهم وسعر الموبايل في الجزائر 108,245 دينار وسعر الموبايل في الأردن 365 دينار وسعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 2525 شيكل. واخيرا سعر الموبايل بالدولار الامريكي 525 دولار. دي اسعار الموبايل في مصر وفي بعض البلدان العربية وبالدولار. لو حابين تعرفوا السعر باي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. حاجة مهمة جدا لازم تعرفوها يا اصدقائي الاعزاء، السعر قد يختلف بالزيادة او النقصان على حسب الدولة او على حسب الاسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.